انطونيوس، بابا جايب لنا حاجه عشان نصورها، تفتكر جايب لنا ايه؟ انا كنت سألكم من كام يوم تجيبوا لي حلويات تويز برو. ايه ده الكراتين اللي فيه هدايا ده؟ طب ان بابا جابها لنا، فيلا بقى نشوف ايه الهدايا اللي هتطلع للكائن ده. انا بقول لك من الاول مش هيطلع لك حاجه، وافتكر كلامي. يلا بقى نشوف. افتح. الكرتونه بكام يا توته؟ الكرتونة الواحدة ب 180. طب بص، احنا كل واحد هيختار 2. لا احنا هنعمل كده. اوكي، كل واحد هيختار 2 ياخد. ماشي، كل واحد يختار 2. انا بقى نفسي اخد. انا هاخد ده. انا اخدت 2. هاخد الاتنين دول. خلاص انت افتح، ويلا انت تفتح كل اول. واحد يفتح. افتح انت الاول بما ان انت افتح انت الصغير. اول واحد، يلا. انت حاسس طلع لك ايه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ تساعدك؟ مش عارف ايه ده بصراحة. انا ايه ده؟ مش عارف، هي حاجه تقريبا دي مركب يا توته. ايه اللعبه دي؟ غالبا فاكرينك ايه. يلا بقى افتح انا. اها. ايه اللعبة دي؟ هو ده ماسك يا جماعة؟ ده ماسك ولا ايه ده؟ دي عربيه مش هتمشي. استنى. اوكي، بدات تندع مع نرمين. ايه ده يا نرمين؟ ايه ده؟ مش عارف. ايه ده؟ بلونة عيد ميلاد. جات لك بالونه عيد ميلاد؟ احنا كان عيد ميلاد بس مش دلوقتي. امال الناس بتطلع لها حاجات دهب. انا هيطلع لي حاجه دهب دلوقتي، استني بس. طب بقى. المهم حرف مين ده؟ ما اعرفش. افتحي ولا افتحي. دهب بيرزي تويو ولا ده ايه ده؟ وريني لحظه. هاي بيرثداي تو يو. اها اهي. ايه ده كل الحروف؟ ثانيه طب واحده نخليها كده. بقى عيد ميلادك انت. زي كده. اوه اوكي، لا دي حلوه. لا دي لا حلوه، لا دي لا حلوه. لا دي حلوه. عماد هخليها لك لعيد ميلادك. اوكي ماشي، دي حلوه. كبيرة قوي. مبدئيا دي حاجه مرضيه بالنسبه لي، عشان احنا عندنا عيد ميلاد جاي، فدي هتنفع مش هتضر. ده ايه ده؟ اركني على جنب بقى. انا لما نحط هنا في الفيديو. وسع يا بابا، انا بقى اللي هفتح بقى. افتح يا عماد. كده الكيس بتاعي، اوعى تاخد بتاعي. ماشي. دي زي بتاعت كيفن. اخرج زرافه. يا سلام. ايه دي؟ كانت عاجباك اللي طلعت لكيفن؟ ده بقى انا تصدقي بس مش لدرجه انها هتطلع لي. طب هاتي نقطعها افتحها. زرافه. سيب زرافتي طلع لي زرافه. مش عارفه ليه حسيتك اهبليت يا انطونيوس. اطول زرافة في التاريخ. دي طلعت لنا. افتح يا توته. افتح يا توته. ما هو فتح. دي بتاعتك الكيس التاني اهو. انت مخبأ ده بتاعك. هي ده بتاعتك. ده فتحناه. افتح اللي معاك ده. يا بوت ايه ده؟ انا هيطلع لي حاجه دهب انا متاكد. ايه ده؟ طلع لك تاني. هابي بيرثداي. ده بتاع بابا بقى. خدي افتحي ايه ده؟ طب كانوا جابوه كنا جبنا الكرتونه قبل عيد الميلاد بقى يا عماد. ايوه، هي دي هابي بيرثداي برضه باين عليها على فكره. بس مش هفتحها بقى. يلا بقى لعيد ميلادك وعيد ميلادي. هي نفس الهديه اللي فاتت على فكره. كده هديتين. يلا ممكن تجرب يا نرمين. يلا. الهديه الدهب هتطلع لنا. زرافه. مخطوطة. طلع لك كديك يا نرمين. ده مش عارف ولا كتكوت. دي كتكوت. نرمين طلع لها كتكوت. امال اشمعنى في ناس بتطلع لها حاجات حلوه؟ استنى طلع لك كتكوت صح؟ استنى. كتكوت. اكتر حاجة ظريفة شفتها في التاريخ. اخر كيس. ده احنا حظنا وحش مش طالع في الكادر. ايه ده؟ زرافه تاني. انا طلع لي زرافتين. خد افتحها. ايه اللي انت مجايبهولي ده؟ حظك يعني ايه جميل. مره زرافه. دي الهدايا اللي جات لبابا. يا جماعه انا ما انصحكوش تجيبوا البتاع ده على فكره. البتاع ده تضييع على الفاضي بصراحه. انا كاراتيه فعلا لا تعبان خالص. لا بس في ناس جات لها هدايا حلوه. انا عن نفسي غير مرتضي عن الفلوس اللي اتدفعت في البتاع ده. انت بس عشان جالك زرافتين. ده انت ليه؟ اخد الهدايا الكويسه اللي فيها. ايه ده دي هديه دي. دي هدايا عماد. يلا نشوفكم بس مش مع كرتونه جديده، مع وصفه جديده. لو عجبكم فيديو النهارده ما تنسوش تشتركوا معنا في القناه وتعملوا فولو للصفحه. باي باي. باي باي.